مساء الخير عليكم. حبيت نبوزي لكم هذيك la question تاع عادي، هذيك la question تاع واش راكم، وجاتني شغل ثقيله. نقول لكم واش راكم، surtout نتوما les des deux côtés اللي راكم في الحباس ما راكوش ملاح. نقول لكم واش راكم، على بالي راكم تخموا على العائله تاعكم، وانتوما اللي وليدكم ولا باباكم ولا خوكم ولا اختكم ولا يماكم ولا راهي في الحبس. واش نقول لكم؟ Comment ça va؟ مازلنا في comment ça va؟ Ça va pas، ça va pas، c'est pas facile هذا، je le sais. بصح الحصه هذه ان شاء الله pour essayer de garder le contact. ما يلزمش تنساو لهم في الحباس. حنا عندنا زوج حوايج، ما ننساوش اللي راهم في السبيطار وما ننساوش اللي راهم في الحبس. هادي c'est les deux choses les plus importantes، très très importantes. وانت اللي راك في الحبس لازم تعرف حاجة نقولها لك à l'avance، يماك ولا باباك هما الصح، هما يسمحوا لك، بصح يلزم ترجع لهم من بعد. هذيك تاع القفة، هذيك تاع المشاكل، روح سيب un avocat، خلص l'avocat، دعوة راهو غير دراهم، غير دراهم. اسمع، انت ملي دخلت الحبس، ملي دخلت الحبس ما خليت والو في الدار، دراهم والو. وعلى بالك انا نقول لك راهي معيشه راهي ولات difficile. بالك كي دخلت ما كانتش المعيشه كيما درك. القفه ولات بشانها، ولات بشانها. دوك شكون اللي يجم يدير القفه؟ و les avocats. Bon, نسلم على les avocats parce qu'ils font un bon travail. نسلم عليكم les avocats، mais سمحوا لي، mais c'est cher aussi، c'est cher aussi، غاليه الحاله. Allez, on va prendre notre appel, Nadia. C'est bon؟ Un appel؟ Allô؟ الو، السلام عليكم. وعليكم السلام، واش راكي؟ Ça va، لاباس؟ هاي الحمد لله. شكون معنا؟ انا مليكه من وهران. وهران، خيار الناس، وهران خيار الناس. يسلمك. واش راكم لاباس في وهران؟ نقولوا الحمد لله. قولوا الحمد لله. شكون راهو في الحبس؟ خويا. خوك. واه. بصح هادي حاجة مليحة بلي انت تخمي على خوك راهو في الحبس، هادي vraiment c'est très très bien، كيما تقولوا غاية، c'est une bonne chose، مليحة يا أخي. انا نخمم فيه ونخدم عليه. وتخدمي عليه en plus. شت واسمو ال prénom تاعو كيفاش؟ سموه حاجة عليه سفيان، نعيطوا له نور الدين. نور الدين، نور الدين. ها قالت لك تخمم عليك اختك، ها؟ تخمم عليك وتخدم عليك. واش دار هو؟ واش دار؟ شنو يقول لك؟ ها مخدرات. مخدرات. واه. واش كاش كان يتكيف ولا؟ لا، داروا له حيازه متاجره، هما ثلاثه تاع ناس. كان يجي عنده indique عند خويا صاحبه، انا خويا كان خدام و le moment اللي خرج فيه congé، شهر congé قعد في الحومه يدور تما في الحمري، جا عنده indique. Indique، indicateur. Indicateur، واه. ايه ايه. يقول les jeunes طماعين، ولا يقول صاحبه جيب لي حبه زوج كاشيات. ايه كاشيات، اخوك يجيب لهم. هذا لصاحبه ماشي خويا. ما خنا غير بالعقل حبينا نتفاهموا. قلت لك هذا ال indicateur كان يجي عند صاحب خويا. عند صاحب خوك. ايه. يشري. ايه. وهذا صاحب خويا يديه يشري له. ايه. خطره يقول له حبه زوج حبه زوج، خطره ثانيه جاب له حسبه كبيره قال له جيب لي 200. ايه. وهذا الصاحب رجع عند خويا قال له تروح معايا كاين affaire شابه، طمع طمع طماعين طمعوا. ايه طمعوا. ايه. طاحوا عليهم البوليس داهم. انا خويا ما حكموا عنده والو، تليفون وانا شريت انا يكونيكتي به. ايه وخوك ما حكموا عنده والو والو والو. ايه ما لا عاد كان. ايه كملي كملي. مول السلعه قاص لهم السلعه وهرب. كان واحد اخر في حاله فرار، داروا لهم الحيازه والمتاجره. تسمى شغل ما فهمتش مليح، c'est-à-dire شغل راح غلطه. غلطه. وخوك شحال عطاولو؟ طاوه 7. 7 سنين ها. شحال مازال له؟ 6 سنين، هذا الشهر الجاي يقفل العام. عام برك، هذا ما كان. اه، هذا ما كان، وانا خويا صغير عنده 24 عام. سمحي ليه؟ قلت لك انا خويا صغير. ايه، il est jeune. عنده 24 عام وعندنا غير هو. والله il est jeune، il est jeune. واش تحبي، واش تحبي، هذه مخدرات وين تدي. و encore قلتي هو ما mais 7 ans، c'est 7 ans، c'est هو beaucoup. ما عرف لهاش كيما هكا، كون عرف ما يروحش. اه oui، كان يعرف، bien sûr، وما يعرفش بلي كي يدخل هو الحبس نتوما تصوفيو معاه. قولي لي، يمه كاش راهي؟ اه، قولوا الحمد لله. راهي صابره؟ ما صابره والو، ما تصبرش، parce que كان غير هو عندنا، غير هو والصغير. إيه، ماهيش صابره. ما ندخلوا عنده يبكي، ما ندخلوا يبكي. يبكي لكم في ال parloir؟ واه، يبكي. إيه، مازالو انا صغير. خويا راه في السوقر دروك. في سوقر في تيارت؟ واه. إيه، مازالو صغير مسكين، مالا كي يشوف يماه يبكي، ما يجيبش يهضر كاع. ما ينجمش، ما نهضروش كاع معاه، ما نهضروش. وراكم تروحوا تطلوا عليه؟ واه، 15 jours نروحو. Tous les 15 jours، إيه. 15 jours نروحو، واه. وانت راكي تعاوني على القفه، انت راكي تعاوني؟ الدخل شوية قليل، تعرف القفه شحال تخرج clandestin. تسخن بزاف ها؟ بزاف، ولا بزاف. بزاف بزاف، إيه. شحال تقامكم خرجه هكذاك باش تروحوا تشوفوا، باش يكون يعرف هو اللي راه يسمع فيك، باش يكون يعرف شحال à peu près تقام لك كلش مع التاكسي مع؟ بال clandestin 1 million 500، 1 million 400، خاطر كيفاش. بالقفه وكيما تقولي انت على ال clandestin، ايه. واه. إيه، 1,400,000 يلزم. وراكي تخدمي انت، تخدمي؟ واه، نخدم. آه، الحمد لله. ماشي مزوجه؟ لا، ماما تاني تخدم، كاين في الدار غير انا وماما نخدمو. Très bien، très bien. تحبي تهضري مع خوك؟ مالا هضري معاه، هضري معاه. راه يسمع فيك مباشرة، راه يسمع فيك، هضري معاه. الو نور الدين، ياك خويا توحشتك والله لا توحشتك. شوف خويا، ما تخممش كاع، وكاع انا مسلمين عليك ومبيا مسلمة عليك وتوحشاتك. شوف كي دير باش تدخل دير permission وتدخل عليك، ما تخممش خويا، وانا قرب نرحلو، وصبر، ما عندك ما دير، هذه هي. هضري له على يماه، راهي هنا ما راهيش هنايا؟ راهي هنايا، فوتها له. اه oui، bien sûr. اه يا ولا غير يزعف ولا ما يسمعش يماه. هاكا راهي حدايا راهي تبكي. اه، يزعف يزعف يزعف. لا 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 لا، جوزيها له، جوزيها له. الو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام يا يما، هضري معاها، على بالي بلي قلبك راهو ça va pas. شو باغي نقول؟ الله يطلق سراحهم، شو باغي نقول لهم؟ ربي معاهم. مادام جاك في بال يعني بلي وليدك الصغير هذا يدخل الحبس، جا في بالك كشي نهار بلي يدخل الحبس؟ ما كنتش دايره، عاقل ولدي، عاقل بزاف، عمره ولا جاب لي مشاكل، خدام لاباس به، قدرة وتقدرت، ونقولوا الحمد لله يا ربي. راني نروح نشوفه، نقول باللي نشوفه هكا كون قعد قتلوه ولا، نقول الحمد لله يا ربي. ايه صح، والله عندك الحق. واه، نقول الحمد لله، وراني مسلمة عليه بزاف. هضري معاه، راه يسمع فيك مادام، مباشرة هضري معاه، هضري معاه. مسلمة عليه بزاف. هضري هضري، قولي له راني نسلم عليك ونحبك، هضري له مباشرة. ولدي راني الحمد لله يا ربي، اللي طول العمر ان شاء الله، ونفرح بيك ان شاء الله، وهذه الموفايته ان شاء الله في المنام ان شاء الله. نور الدين، انت راجل، تقعد راجل ان شاء الله بربي، واللي دار بيك حسبي الله ونعم الوكيل. الو نور الدين. راه يسمع فيك، راه يسمع فيك مدام. بصح قولي له بلي تسمحي له، بلي تحبيه مدام، هذه هي الكلمة اللي يحبها. راني سامحه لولدي الدنيا واخرى، نخدم عليه حياتي، خاطرش عاقل، عاقل بزاف. ماشي فركو نقول لك باللي مولاها ولا يدخل فيها. نقول انا ولدي هذاك عاقل، ولدي بزاف. يعطيك الصحة مدام، والله vraiment على بالي بلي ان شاء الله والله يهنيهم، هذا ما نتمناو ان شاء الله واللي فيها الخير ربي يجيبها ان شاء الله. ان شاء الله يعطيك الصحة. يعني نبغيه بزاف بزاف، خاطر هو الراجل عندي في الدار، وان شاء الله يمرق راجل وان شاء الله ونفرح به ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، كيما اليوم يفوتوا كل شيء يفوت ان شاء الله يا ربي. يعطيك الصحة يما، بسلامة مدام، بسلامة. C'est drôle mais هاد l'affaire تاع المخدرات هادي انا مازال ما فهمتش مليح. Y a trop de cas de drogue، بزاف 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 بزاف. وين رانا رايحين هكذا؟ وين رانا رايحين هكذا؟ Impossible de savoir. Nadia, on va prendre notre appel. Allô؟ الو oui، السلام عليكم. وعليكم السلام، واش راك؟ والله لاباس، معك زكي مخمس مليانه. شكون؟ زكي زكريا مخمس مليانه. اه مخمس مليانه، خيار الناس، واش راك؟ والله غير لاباس، راك مليح اخويا؟ Ça va الحمد لله، ça va الحمد لله. واش راك؟ وشكون راه في الحبس؟ عندي خالي راه في الحبس، هو عنده 9 سنين في الحبس، حكمه لي ب 15 سنه. 15 سنه؟ ايه، سعدون الاخضر. الاخضر. ايه سعدون. او تما في سلف، وانايا وليد اختو، فاهم؟ ايه. ما خلاونيش ندخل ليه، ما خلاونيش، قالوا لي ممنوع، انت la famille تاعك ماشي كيف كيف تاويه. ايه oui، faut que ce soit le même nom، انت ما عندكش الاسم كما هو. انا nom famille تاعي تكيالين وهو nom famille تاعو سعدون. ايه، كيفاش c'est pas le même nom؟ انا وليد اختي، قالوا لي كي نروح لي للحبس يقولوا لي ممنوع تدخل ليه انتيا، لازم غير خالتو برك. ايه oui، كل اسم. 9 سنين ما شفتوش. ما شفتوش كامل؟ لا 9 سنين؟ لا شوف، 9 سنين ما شفتوش. للعيد الكبير هذا انا دخلت للعسكر، أنا في العسكر عندي عامين في العسكر. في العيد الكبير هذا رحت مع يما، خلاوني دخلت شفتو، بصح ما خلاونيش نحكي منهم، متوحش. اه oui، راك توحشتو، راك توحشتو. توحشتو والله غير عندي 9 سنين، خلاني في عمري 12 سنه وراه دوكا في عمري 22 سنه. يعني بين هضره معاه، توحشت بزاف دارنا. اهضر معاه، اهضر معاه، راه يسمع فيك، اهضر معاه، اهضر معاه. يسمع فيك. قال لي انا زكريا وليد اختك، توحشتك واسمح لي، ماشي ندي لك ولا راني ندي ونلحق عندي للحبس ويرجعوني، ما خلونيش ندخل لك. انا كيما زاد ندي بيما، ندي مع جدي، ندي مع خالي، ندي معاهم كاع، هما كاع يدخلوا، انا ما يخلونيش ندخل، فهمت؟ والله غير توحشتك بزاف، توحشتك توحشتك يا ودي توحشتك ما تقدرش تتصور. سمعت؟ هو ما يقدرش يهضر معايا. لا لا، يسمع فيك، لا يسمع فيك. ايه، نقول لك اخالي شوف اصبر برك، والحبس هذا على بالي بلي اللي راهم الداخل كاع في الحبس ماشي كاع كنا ما باليش، كاين اللي راه مظلوم، كاين اللي محقور، والحبس هذا راه معمر غير بالزواليه، فهمت؟ و normal واصبر وكبر قلبك، وكاين ربي اللي خلق ما يضيع، فهمت؟ اسمع، حنايا قدنا قدر وحدينا، وانت اصبر وكاين ربي. وش نقول لك، انا والله غير نجي لك، ما نكرهش انا حتى تخرج من الحبس نجي لك كل يوم نجي لك، كي رجعوني ما الله غالب من عنده. واش دار هو؟ واش دار؟ واش دار؟ اه ما قال لك هو كان ناوي يتزوج، يشرى chambre وناوي يخطب ويتزوج، والاخر ال chambre تاعو مازال هكاك صوالح وكاع، ال chambre تاعو جا يتزوج. قال لك صابهم يسوقوا في الطوموبيلات ولا ما على بالي، l'essentiel هما دخلوا ربعه، لقوهم هما ربعه، قال لك ربعه، زوج خرجوا زوج مازالوا ثم، فهمت؟ وين دخلوا؟ في الدار؟ دخلوا في الدار باش يسرقوها؟ لا، قال لك هما كانوا يسرقوا، هما قال لك يسرقوا الطوموبيلات، هو ما عنده حتى يشري الدخان، يسرق الطوموبيلات. إيه. الفرق ما عنده، شكون عنده؟ كون هو صاحب يسرق الطوموبيلات والاخر كره وخلص دراهم وخرج. هو على ضرب ثم 9 سنين، حياته كاع راحت. انا خلاني في عمري 11 سنه نقرب نتزوج، وهو مازال هو نوي يتزوج، ال chambre تاعو مازال هكاك، عنده 9 سنين مازال هكاك. ودوكا ما يبدي كيف نقول لك، والله ماني قاعد نهضر معاه، توحشت، l'essentiel توحشتك خالي، لك تسمع فيا، انا توحشتك وين نجي عندك، قلت لك والله ما نكره، فهمت؟ ويما وخالتي وكاع، كاين خالتي صغار ما يعرفهمش. ما شافهمش. ها؟ ما شافهمش كاع، ما يعرفهمش. والله ما يعرفهم، ما يعرف. انا كي رحت ليه المرة اللي فاتت كي دخلت، او شوف هو يشوف فيا وانا واقف وما عقلنيش. ما عقلكش ها؟ والله غير انا واقف مع يما، هو يشوف فيا كيما هكا وما عقلني. Essentiel اخاي، نقول لك شوف اصبر برك، والله يطلق سريحك، وكاين ربي ويدير ربي في بالك، وش نقول لك، ادعي وصلي. ما l'essentiel كون على بالي بلي انا خالي راجل وما زلت نتكل عليه. وكي نقول لك انا قاعد نستناو فيك، اخرج برك، ان شاء الله تخرج، ما باقي لكش بزاف، كيما نقولوا ما بقاش قد اللي فات، غير صبر. و شنو نقول لك، اسمح لنا بزاف، ما تقولش نساوني وما تقولش، الله غالب برا. ما والله ما يا ودي، شنو نقول لك اخالي، توحشتك توحشتك، والله توحشتك، يما توحشاتك، اخوك سعيد توحشك، كاع توحشنا كاع. وماشي تقول نساوني ولا سما، ما نجم ماشي يخلونا ندخل. وربي يطلق سراحك. Essentiel تبي نقول لك تهلا في روحك ثم وما تقلقش روحك واصبر برك، والصبر ينال، وربي راهو معاك، فهمت؟ ما تقولش ما كاش اللي يوقف معايا ولا لا، بصح كاين ربي، كاين ربي، ربي ما ينساناش، هو اللي خلق، ربي اللي خلق ما يضيع. يعطيك الصحة، والله vraiment يعطيك الصحة و ça fait plaisir الله يسمع فيك، يعطيك الصحة وتصبح بخير إن شاء الله. صحة. الله يسلمك، بسلامة. C'est vrai que الناس يلزم يعرفوا بلي باش تروح تطلع على واحد مسجون، هي c'est القانون يقول بلي الاسم يكون le même، وتروحوا تجيبوا autorisation باش تجمو تشوفوه. شتو زمان كان قدامكم تجمو تسلموا عليه منا، ودرك شفتوا واش يلزم، le même nom، l'autorisation منا، غير باش تهضر معاه برك. والصح يا يما ما تجميش تعنقي وليدك هكذاك، انت هذاك اللي حبيتي، توحشتي هذاك. بصح نقول لكم كلشي يفوت. كان بزاف اللي دخلوا الحبس، يقولوا له 5 ولا 6، يبدا يحسب، يقول لك impossible، انا 5 ما يجوزوش. جازوا، خرجوا، تزوجوا وسلكوا، الله يبارك. و ça veut dire quoi؟ ما تقدوش الياس، انتم راكم في الحباس. Toujours, toujours l'espoir، toujours l'espoir، toujours l'espoir. وبالكم على الصحة تاعكم، كي تكونوا في la cour par exemple ديروا des mouvements، ديروا حوايج، ما تخليوش روحكم، فهمتوا كيفاش؟ Il faut, pourquoi؟ Parce que كي تخرج لازم تكون en forme، فهمت كيفاش؟ Donc il faut pas se laisser aller. واللي عنده سمحوا لي، اللي عنده la possibilité باش يقرا، ne ratez pas l'occasion، ما تراتيش l'occasion هذيك. هذه dans les prisons algériennes تنجم تقرا، il faut profiter، و même كان تجيب الباك ولا تجيب la grâce، alors اقرا. On va prendre notre appel. C'est le dernier appel, Nadia. مازال. Allô؟ الو، السلام عليكم. وعليكم السلام، واش راكي؟ لاباس الحمد لله، كي راكم غاية؟ Ça va الحمد لله، شكون بحنا؟ انا ام هواري سنوسي. واسمه هو؟ اسمه هواري سنوسي. هواري. واه هواري، كاين عندي زوج في السجن، الزوج، كاين هواري محمد وكاين هواري سنوسي. في زوج في الحبس؟ واه، الزوج راهم في الحبس. دخلوا في ضربة واحدة ولا كل واحد؟ لا لا، كل واحد وحده. بلا واش دار الاول مدام؟ واحد ما حضرت كاع وما عندها لا خبر داير، وحصلوا في واحد الدقة وداروا له 10 سنين مسكين. 10 سنين؟ 10 سنين، دبزه ما فيها والو، الشير مشقق وريح وما فيه والو. والشاشه اللي ضربوه قالوا احنا اللي ضربنا، قالوا احنا اللي ضربنا، وحصلوا فيه هو عنده ثلاثة تاع غراوين وقالوا هو اللي ضرب. في 10 سنين وانت يا 10 سنين مسكينه، والله لا 10 سنين. انا راني كاره حياتي وراني مغبونه بولاده، وهو مغبون لداخل في الحبس ومانيش كاع نجمع. عنده ولادو، عنده ولادو؟ عندها ثلاثة تاع الاولاد، واه. وراهم حاصلين، راهم معاك؟ راهم معايا واه، وهو مرته وولادها راهم معايا. Oh là là، وكيش راكم؟ والاخر؟ صغير دابز، يعني دبزه داروا له عامين. دبزه تانيت؟ واه، دبزه هذاك دابز. ايه عامين. عامين. C'est pas bon ça, c'est pas bon. هاد بزاف العنف هذا شتو وين يديه. حنا on a deux problèmes, la drogue وعندنا la violence تاني. هادو هاو راهم يديو. À quoi ça sert? واحد يسمع بحقه ما كان والو، ما كان والو، يسمع بحقه ما كان والو، ça y est ما يدير حبس. لا، هذا الصغير شوية عندي مقلق، كي يقابزوه برا ولا ما يسكتش ولا يصبر ولا يتقلق حتى يجيبها في روحه. اي، وحنا واش انا نقول لكم؟ ما تقلقوش les jeunes, mais ça sert à rien, ça sert à rien. انا على بالي بلي دوك راهو ندم. راهو ندم، c'est sûr. ايه، والاخر الولد الاخر راهو انت راكي تكلفي بالمراة تاعو، بولادو، بكلش. اي، راني مكلفة بهم انايا وهما في زوج ما طقتش باه نروح للقصبه، كل سيمانه نروح عندك ونروح عندك. هي ورايا كي نروح عنده يقلقني، من يزعف ويتقلق، يقول لك 10 سنين بزاف، ويحسن عونه. بصح ça veut dire انت دير زوج خفوف انتيا. ندير زوج خفاف، نغدا الاثنين عند واحد ونغدا السبت عند واحد. ايه، وين هما في زوج؟ راهم في معسكر. اه. راهم في معسكر، ولاية معسكر. في زوج في معسكرة؟ واه. في معسكر في زوج؟ واه، في زوج في معسكر. وانت وين؟ اه. انت وين؟ انا في تيغنيف. سمحي لي. دائرة تيغنيف. اه، في معسكر انت تاني، ماشي بعيد، ماشي بعيد. لا، ماشي بعيد، ماشي بعيد. وراكي تروحي كل جمعه ولا في وقت تروحي انت؟ لا لا، واحد عنده هذا الكبير المتزوج نروح لها بالسبت، والصغير نروح لها بالاثنين. C'est-à-dire نهار كامل وانت غير القفه، راكي تخمي غير على القفه وعلى غير القفه، ومن النهار اللي ما نديهمش بزاف نتقلق ونقول ما عنديش الدراهم، كيف راني نديهم قليل، كيفاه منا كيفاه منا. على بالك بلي حتى راني نمرض من هذا الحبس. راكي مرضتي madame، c'est bien sûr راكي مرضتي. بالدواء تاع الطبيب، نتمشى غير بالدواء، لو كان يخطيني الدواء نطيح. وبالك عندك la tension ولا السكر ولا؟ ما عنديش la tension، عندي غير كي نزعف ونتقلق ونخمم فيهم ونخمم في الكبير ونخمم في ولاده، ولا غاضتني 10 سنين اللي داروها، لا غاضتني. قلت لها او ما داروا عام ولا عامين ولا 10 سنين بزاف، انا نقعد نخدم غير على الحبس 10 سنين؟ 10 سنين هذه غير الفم يقولها. اه، غير الفم يقولها هذه، ولا غير الفم يقولها. اللي هو مضايق لداخل ومغبون لداخل، وانا مغبونه برا بيه وبولاده. ايه، ومرتو وولادو ما يشوفوهش إيه، ولاده برا نضل نتبع فيهم، الولاد دروك يبغوا غير بوهم. سمحوا لي. الولد تاعه الكبير عنده 5 سنين، ماشي يبغي حتى يبدا يقرا بسبب يقول لك غراوره من يعايروني، يقولوا لي باباك راه في الحبس، يقعد يبكي ما يبغيش، يقول غدا يقرا نضل نتبع فيه. والله يعايروه الدراري، toujours هذيك l'histoire هادي، parce que المجتمع تاعنا mais c'est pas possible ça. وانا غاضتني، راهي غايضتني، راني نقول حسبي الله ونعم الوكيل، بغيت ربي ياخذ الحق فيهم، اللي باصاوها ب10 سنين الله ياخذ فيهم الحق. يا ما نقول خلاص عند ربي. 10 سنين بزاف، 10 سنين بزاف. 10 سنين، عام وما ما يطولوش الناس، عامين وما يطولوش، ماشي 10 سنين. اه oui، والمراة تاعو كاش راهي؟ مرتا راهي معايا، تاكل تشرب وما خصها والو. انا كي راه مغبون هو لداخل راه هامني هو، كي راه لداخل وهامني ولاده. هي راهي لاباس بها؟ ما خصها والو، راهي معانا، تاكل تشرب، تخرج معايا، تروح معايا عندها القصبه، ما خصها والو. الام اللي هي اللي راهي تسوفري. انا راني مانيش نرقد، والله ماني نرقد، راني نبات نخمم في 10 سنين شي يكملها له، والله راني نخمم. شحال دار؟ شحال جوز؟ شحال جوز؟ في عام ونص. عام ونص. واه، في عام ونص. يبانوا لك شكون شغل قرن. ها؟ يبانوا لك شغل بزاف، وعام ونص جازو ما جازوش بيه فيه ولا جازو بيه فيه عام ونص؟ لا لا، الاخر الصغير راه قريب يخرج. والاخر اللي عنده 10 سنين؟ اللي عنده 10 سنين مازال. هذاك اللي قلقك. واللي عنده 10 سنين بزاف عليه، بزاف عليه. شاشرة اللي ضربوا الولد وكاع قالوا حنا اللي ضربنا وحنا اللي هذا خاطيه، ومن بعد الجوج كي راه دار المداوله دار له 10 سنين وهما دار لهم 7 سنين، 7 سنين. ايه، 7 سنين، 7 سنين و10 سنين. وهي درت لها ال cassation للجزائر ومازال راهي ما جاتش. هو مسكين راه مقرمد من راسه، ماشي طايق الحبس كاع. آه oui. هضري معاه، هضري معاه مادام ما يسمع فيك درك. اش نقول لها؟ ما يجي ربي يطلق سراحه ولا يجي ربي ان شاء الله كاع الشاشة اللي راهم في الماء، كاع ربي ان شاء الله يجيب لهم باب السلاك. بصح مادام هضري معاهم في زوج parce que راهم يسمعوا في la cellule راهم يسمعوا. انا ولادي كاع ما نتخلاش على ولادي، كاع ولادي في زوج كاع كيف كيف، نبغي كي داك كي داك. وكون صبت ولادي كراهم قدامي يدخلوا ويخرجوا ليا، الدنيا وما فيها، ماني باغية حتى واحد. كاع ولاد الناس ما نقبلهمش يدخلوا للحبس. الحبس العدو ما تقبلهلاش. انا نقول لهم الله يجي ربي يطلق سراحهم كاع وليدات الناس كاع اللي راهم في الحبس، اللي راهم برا، اللي راهم من الداخل، الله يجي ربي يهديهم. ولاد وهذا ولدي الكبير اللي ولادها راهم عندي، ما خصهم والو. انا اللي نخمم فيه هو وبغيته ما يخممش، لا راه يسمح فيا ما يخممش، خرت ربي يخلص في اللي دخلنا للحبس، وربي ان شاء الله يطلق سراحهم كاع للزوج، كي كريم كي محمد. وراني مادامني انا حيه ما يخافوش ولادي، لو كان تبقى لي نهار اللي نموت وما نسمحش ولادي. يعطيك الصحة كريم ومحمد، سمعتوا يماكم واش قالت؟ ما نسمحش ولادي لو كان بالموت، عندي ولا ما عنديش. كل نهار يدخلوا، مازال سيمانه ما روحش. كل سيمانه نروح ندبر الدراهم، نسلف ونواسي وندي لهم القفه وندخل لاولادي، غير لا داتني الموت اللي حاجة واحدة اخرى. فمادامني راني حيه، خاطر ما عندهمش اللي يروح عندهم، ما عندهمش اللي يحوس عليهم، صحيح انا اللي راني واقفة مع ولادي، ما كانش اللي يوقف معاهم. فمادامني راني حيه، نطلب ربي يخليني حيه ويخليني بصحتي، ما نسمحش ولادي. انا من يقعد ولدي برا نبات نعيط ونبات نحوس ونبات ما نرقدش غير من يدخل ولدي يرقد، راسي يوريلي. واش تحبي يا يما؟ يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. واش تحبي نقول لك؟ على بالي بلي ما كاينش حتى ترقدي، بصح واش نقول لك، الصبحي بخير مدام، على بالي بلي c'est pas facile. واطلب الناس ربي ثاني، يقول الله يطلق سرعهم والله يهديهم. ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. راني خايفة غير نموت وما يشوفهم. لا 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 لا، بعيد شر عليك، بعيد شر عليك. والله راني خايفه، ها الموت راهي ماهيش بعيده. لا لا لا، بعيد شر عليك يا مدام، بعيد شر عليك. يا ربي في الاجل ويقعدوا ولادي قدامي ونقعد معاهم حتى يدفنوني هما. بعيد شر عليك مدام، مازالت البركه. راني نمرض ونتقلق، مانيش نرقد بسبابهم، ماني بدات نخمم فيهم. مازال مدام، مازال مدام، يعطيك الصحة مدام. ما كاش اللي يخمم في الولد ولا البنت من غير الام. قلتيها وعندك الحق، وعاوديها باش يفهموا مليح. انا نبغي انا يا ولادي كيما الناس، كيما راهم يدخلوا على مواتهم ويخرجوا، ونخاف على ولادي ونصيب ولادي النو ما تصبهوش، النو ما تشمخهمش، النو ما تشمخهمش. ماشي تاع الحبس كيما هما راهم في الحبس، تقول انا راني في الحبس ماشي هما. راكي تحسي انت راكي في الحبس ها؟ نحس انا راني في الضيق وانا راني في الحبس، وانا نحس انا من نفرش ونرقد نقول ولادي تغطوا ولا ما تغطوش، ولادي تعشوا من تعشوا تعشوا ولا ما تعشوش. راني انا مغبونه معاهم، راني مغبونه. راني نطلب في ربي، نصلي ونطلب في ربي، نقول يا ربي تجيب لهم بالي ينطلقوا ويخرجوا كاع الشاشره مساكين، كاع وليدات الناس. هذا ما نقولوا، والله ربي يكون معاهم. انا يعطيكم الصحه، وكريم لك تسمح فيا، راني مبلغت لك السلام، ولادك راهم عندي، خواتك مبلغين لك السلام، وما خاصهم والو، ما تخمم حتى في حاجه، خاطر ربي يدير الخير. ومحمد راه قريب يخرج ان شاء الله يا ربي، ثاني نوصلت له السلام، ولا قالت لكم امك ما يخصك والو، ولا كي تخرج راني معاك، راني واقفة معاكم غير لا لقيت ربي. يعطيك صحة، والله يعطيك صحة يما. وسلام اخويا، الله يعطيك الصحة، صحة. الله يسلمك، يعطيك الصحة. معنا مكالمة واحدة أخرى، ألو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام، شكون معنا؟ بلال بن جاب الله. بلال، واش راك بلال؟ والله غير لاباس الحمد لله خويا العزيز. صح. بلال، شكون راه في الحبس؟ خويا العزيز. خوك شحال عنده في عمره؟ نعم. هو اخوك كبير ولا اخوك صغير؟ عنده دوكا في عمره 23 سنة وقريب 24 سنة ان شاء الله. الله يبارك، وانت يا صغير عليه ولا كبير عليه؟ صغير عليه، نعم. صغير عليه. 23 قريب يقفل 23 وقريب يقفل 34 24. بصح وعلاش هو في الحبس؟ إيه، تعرفوا مع واحد الطفلة هكايا، تعرفوا منا. مكتوب ما كتبش بيناتهم، ومن بعد بابا ما فهمتش. حكموا دوكا عام ونص mandat dépôt بلا شرع. استنى، هو كان تسمى مع طفله، c'est ça؟ اه، يعرفها هكا، شغل هكا اللي امي هكا يعرفها، ما كتبش بيناتهم مكتوب. بابا اشكى منا، دوكا عنده دوكا شغل عندهم دوكا عام ونص من هو في الحبس، mandat dépôt بلا شرع. Mais c'est gênant، mais حبينا باش تهموه، ما فهمش بالك parce que العائلات راهم يسمعوا منا تسمى، ولا تنجم تفهمنا بلا ما تفهمنا، ماشي تفهمنا بلا ما تفهمنا، تفهمنا بلا ما شغل حنا نفهموا واش صرا، يعني شغل essaye خمم بلي راهي يماك تسمع واختك تسمع منا، تسمى باش لا، تعرف هو وياها ما كيما كاع les jeunes ما يتعرفوا مع البنات منا، ما كتبش المكتوب بيناتهم، صرا واش كتب ربي، ما شغل صرا واش صرا، شغل بابا ما تفاهمش منا، تمتم مشكا. اسمع اسمع اسمع، هي صغيرة صغيرة هي؟ هي في عمرها 19 سنه. اسمح لي، 17؟ 19، 19. 19، donc elle était majeure، صح، majeure، OK. او كاش نقول لك، راني حاصل باش ن pose لك les questions، شغل راني حاصل شويه، بصح دوك نصيبو حل. هو عطاولو حبس، ça veut dire non، راهو mandat dépôt. Mandat dépôt بلا شرع، عام ونص. صح، راهو mandat dépôt، معناتها شغل صابو دالها حاجه. نعم. دالها حاجة كبيرة كبيره، ولا دالها حاجة ماشي كبيره؟ مع الاول خرجوا les analyses، ماشي هو. اسمح لي. Autopsie تاع 9 شهور، موراها ب9 شهور عاودوا عيطوا له في دار الشرع. شغل هو شغل موراها ب9 شهور عاودوا عيطوا له في دار الشرع. هو كان خطب منا، كان حيتزوج، قريب يتزوج، قريب تماك خطب منا، قريب على عرسو، عاودوا عيطوا له في دار الشرع، عاودوا عيطوا له les gendarmes، داو دار الشرع، هبطوا قاضي التحقيق للحبس. بس مع التحقيق. نروحوا مباشرة، خلاص فهمنا. Bon، رفدت الجوف؟ نعم. رفدت الجوف؟ نعم. وماشي مزوجين هكذا؟ نعم خويا. وهي majeure consentante، تسمى هي نعم. هي اللي كي رفدت الجوف كانت عمرها 18 سنه. نعم. Mais استنى، او كي داروا les analyses، هو le père ولا ماشي هو؟ مع الاول خرج ماشي هو، من بعد deuxième fois قالوا له نتايا. ايه، بصح يبانوا les analyses. ايه، شغل ريحت l'affaire 9 شهور باش بانت. بلي بانت بلي ماشي هو. بانت باللي قالوا له باللي نتايا. اه، قالوا له بلي نتايا. شفتوا المشاكل هادو، حتى زيدت الطفله، زيدت الطفله. ما زيدتش، لا لا. مازال، ايه مازال. الطفلة هذيك الصغيرة ما شغل طيحتها، ما كتبش المكتوب، ما اه، راحت كاع الطفله، راحت. راحت الطفله، راحت. آه، الله يستر. بابا بابا بابا، بس نعاودو، وخرج مع طفله. نعم. الطفلة هذه رفدت الجوف. نعم، شغل عرفها هكايا كيما كاع البنات. لا لا، كاع. المكتوب ما كانش ما يغلطش. لا لا، ما كاش اللي ما يغلطش، ما قلتلكش حنا pas porter jugement، ما ندخلوش في هذاك الوسط هذاك، on porte pas de jugement، حنا نعطيو les faits برك. على بالي. Voilà، ايه. في الغموقات هذا. ايه، تسمى ما تحصلنيش انايا تاني parce que انا ما صح، مالا رفدت الجوف. نعم. Donc ما على بالهم، هو على بالو شكون ولا ما على بالو شكون؟ شكون؟ ما قالش انايا؟ هو ما لبيت عند قاضي التحقيق، ومن بعد قال له انا تعرفت بالطفله، حكى له، قال له الطفلة عرفتها وكنت ناويها للزواج منها، قال له المكتوب مشغول موالي امر تاعها ما حبش، ما شغل هذيك كيفاش صرا. ودوك راهو mandat dépôt، بصح انا j'ai pas compris parce que y a les انا عام ونص mandat dépôt. عام ونص، بصح انا نظن بلي oui mais non، ça sert à rien puisque le bébé y en a pas، حصله، والله العظيم بغي حصله هذه، le bébé طيحوه. ماشي هو، الطفل ضيعته، هو شغل الطفل دوك ال bébé راح، هذاك الطفلة هي نحاته. طيحته هي. اه. Ça veut dire دوك كلش حصل فيه. والله شغل كلش فيها وهم. وهي واش تقول؟ ولا واش تقول هي؟ هي واش نقول لك، ما شغل ما كاش دوك، واش نقول لك، طفله من شغل تعرفوا ما كاش كيفاش، شغل من جات من العرفة الكبيره، ما جاتش من الطفله. الطفلة الله غالب، كي تجي من عند الوالدين ما يحبوش الوالدين، الطفلة الله غالب يعني. هي طفله على بالها شكون؟ ايوا. هي الطفلة دوك على بالها، الطفلة مات الله يرحمها. Vraiment, vraiment, c'est une catastrophe. C'est une catastrophe. واش تحب؟ ان شاء الله دوك نستناو يعني vraiment qu'il y ait un jugement باش بالك يشوفوا. انا حبينا نلحقوا له كلام برك، باللي نقولوا له باللي ما يتقلقش. اهدر معاه، راهو يسمع فيك مسكين، راهو يسمع فيك، اهدر معاه. باللي موح الخفيف تاعنا ما يتقلقش، ان شاء الله انا واقفين معاه، حاجة ما تخصو باذن الله. انا كاع نسلموا على اصحابه، كاع على ايوب، كاع انا نسلموا على والديه، الحمد لله حاجة ما تخصو. دوكا جايبه مع الصلاة، الحمد لله صبورو. الحمد لله. قل لي، اسمح لي نعاود نولي الموضوع هذا، وقيلا ما سمعتش مليح انايا. نعم. الطفلة هذه توفات. اللي كانت. الو، الو. الو. اه voilà، الطفلة هذيك توفات. توفات الله يرحمها. كيفاش توفات؟ موت ربي هكاك، موت ربي. كي طيح الطفل هذاك ولا موت ربي؟ هي ما كانوش مرقيلها حتى وين، ماشي كي يطيح الطفل، كيما الطفل باللي كان عندها في كرشها، مع الواحد ما على باله، هو ما كانش على باله. oh là là. الطفلة كي ماتت، كي داروا l'autopsie من لقاوها باللي كانت حامله، عندها 7 شهور مين كانت حامله. حتى صابوها بلي راهي، كي داروا l'autopsie صابوا بلي elle est enceinte. اه والله، كي ماتت الله يرحمها داروا l'autopsie. الله يرحمها. اسمح لي parce que مزيان ناديه فكرتني، parce que ما سمعتش مليح قبيلة واش قلت، بلي توفات. اه ما الله يرحمها. تسمى même هو راهو كي المهبول في الحبس. اه دوك يا اخو. بالك حبها تاني، تشوف شوف كيفاش. ما كانش، كان ما حبهاش، بالك ماشي هكاك شغل، من بعد هو موراها من الناس شغل في المشاكل وزدت عليها la pression، ما كانش واحد اللي يلعب شي وحده، هو شغل الطفلة ما كانش، ما تعرف الطفلة ما كانش. هو حبها، هو حب يزوج معاها ومواليه ما حبوش، مواليها ما حبوش، ما يفهم. ماشي ماليها، ماشي ماليها انا. مواليها ما حبوش، مواليها ما حبوش. سلم عليه va، parce que vraiment دوك راهو بالك راهو يسمع فيك. اهدر مباشرة معاه، يسمعك، شغل راك معاه تما، اهدر. خويا نلحقوا له السلام ان شاء الله، حاجة ما تخصو باذن الله، حتى هو نهار يكتب له المكتوب ان شاء الله ويخرج يا اخو. ان شاء الله يا ربي. ويماك واش راهي؟ ويماك واش راهي؟ كيما حب ربي، ما الصبر، ربي عطاها الصبر كاع، ما مكتوب هذا. كيما قلت لك بكري، الحبس والسبيطار ما تحلفش عليهم، ما مريح ما تحلفش على هذا الزوج. دوك هذا مكتوب ربي، جا كيما جا نستقبلوها وخلاص، بلي جات نستقبلوها كيما جا، حتى ان شاء الله. حاج ربي يعطيك صحة يا خويا، merci beaucoup. ملا تصبح بخير. الله يسلمك. عليه بزاف بزاف. الله يسلمك، الله يسلمك. ان شاء الله، ان شاء الله ربي يطلق كاع صراحهم كاع. ان شاء الله. كاع المؤمنين ان شاء الله، اولاد المؤمنين يا خويا. ان شاء الله يا ربي. Bon, il est déjà tard، الوقت جاز، بصح انا نخمم على هادي دي بلي خرج معاها، elle est tombée enceinte، توفات، le bébé في كرشها، هو راح للحبس، راهو mandat de dépôt، ما على بالوش واش راح. J'imagine les familles de partout، هادي اللي توفات. Oh là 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 là. Avec tout ça نسيو نرقدو مليح. C'est pas facile باش même حنايا باش يجينا نعاس، parce que رانا شغل عايلة مع مصطفى، سونيا، عبد القادر، نادية، نادية المقبلة تهضري في ال casque، petit coucou. مالا تصبحوا بخير ان شاء الله، نتلاقاو غدوة à la même heure au même endroit. تصبحوا بخير ان شاء الله. او مدام سيد تغدي شوية. Parce que وليدك في الحبس دوك راح يرقد. مالا تا خلاص، هيا طفي الضو، طفي الضو madame, essayez de dormir. غير رقدي واحد 4 ولا 5 heures وتشوفي. هيا s'il vous plaît madame، روحي ترقدي. صح ديريها، allez dormir. صبحوا بخير ان شاء الله.